أسوأ فخ عسكري طاح فيه الجيش الإسباني، حصار مرعب خلى الجنود يشربوا البول ديالهم من شدة العطش قبل ما يتم الإبادة ديالهم بالكامل. في صيف 1921، معسكر إغريبن، المقاتلين الريفيين الأمازيغ طبقوا أبشع حصار في تاريخ الحروب، قطعوا عليهم منابع الماء. الإسبان عندهم أسلحة حديثة ولكن بدون ماء، السلاح ما كيسوى والو تحت شمس الريف الحارقة. فأي فرقة إسبانية جات باش تفك الحصار، كانوا الريفيين كيمسحوها من فوق الأرض. النتيجة: إبادة شاملة للمعسكر، انتحار القائد الإسباني، وهزيمة تحبس الأنفاس. هادشي غير نقطة في بحر ديال هاد المعركة. التفاصيل الكاملة والتكتيكات المرعبة اللي دارت شرحتها لكم في فيديو مفصل في قناتي على اليوتيوب، يعني الرابط غادي تلقاوه في ال bio.